الله يساعدكم حبايب. شلونكم؟ ان شاء الله مرتاحين، عساكم بخير. تحياتي للجميع بدون استثناء. هاي مطيار لعيونكم. ها ما طيرها والله، لان هسه شوية الجو حار عندكم علم، بس لازم نشوفكم مطيارهن تونسون عليهن. ما طيرناها كلها، رقم واحد بس. هالطيور كانت جوها زق، وكانت قاعدة وصيف وتلك وخربطة، بس هسه شوي شوي بعد يبرد الجو نخفف بها بإذن الله. تحياتي للجميع بدون استثناء حبايب قلبي. وطيورك تريد تخففها الولد هوايد يراسلوني، وطيورهم ثقيلة وطيورهم ما تطير وطيورهم شباب. الطير كان قاعد شبعان قعدة، شبعان نوم، مليان، فانت شو تسوي له؟ لازم تخففه، تعيد اللياقة مالته. الاكل ماله تخففه، تدقه مطيار الى ما يرجع يعيد لياقته، يطير بصورة صحيحية. لا تخاف من عنده، ماكو اي مشكلة، يرجع يخف. شوف السوى، شوف السوى. شكو ليش شكو هاي. هاي بالشتاء اذا الله شاء ستار، يعني ما نقدر نطيرها خلاص من الظهر ورا، ما اقدر اطيرها بعد. هسه تشوفون ان شاء الله، اشوفكم تصوير. هسه حارة ما عليه شيء، بس تخف. من كانت قاعدة الطيور ماكو اي مشكلة بيها، ترجع تخف ويرجع مطيارها طبيعي. هسه نقنطيها وجبة واحدة العصر فقط. كانت ثقيلة الطيور، كانت قاعدة عندك علم.
حطه بالكامل حلوة، وغنذني كم طير شوفوا حطه كلهن هسه. وأنا بخدمتكم حبايب قلبي، شو تريدون أنا وياكم؟ مطيار أصور لكم هيك ألزم لكم إياها نطير طير، خدمتكم بس تونسوا. هاي الكاميرا قريبة عليها حيل. بالخدمة أنا حبايب قلبي، تأمرون أمر. شوفوا بيها محافرة، تشوفون شباب المحافر ما يطير، ما يقدر يطير، يتأذى. تحياتي لكم حبايب قلبي، اشوفكم بخير ان شاء الله.